شوفي enceinte, pourtant là j'ai eu des complications. شوفي غير خدمته اللي ما تهضريلهش عليها. هو il a des restaurants, هو عنده قاعده, ما حتى واحد يحط يده على la caisse à part هو. واه. هذه من بكري موصيني عليها, يقول لي شوفي نبغيك ونموت عليك وكاع, mais بصح la caisse واحد ما يحط يدو فيها. و la restauration كي تعرفيها تبدا من 10 10:30, لازم يوقف كيفاش هما يبريباريو حتى 1:30 2 تاع الصباح يبلع. واه. كي يدخل في واحد ال projet واحد اخر خاطي la restauration تماك تزيرت عليه. وهو كيما انايا تربيت كيما هكا, الانسان اذا كان ميل اصلا من جهة ال côté تاع صلاة عباده, كي يتغلقوا عليه البيبان تزير عليه الدنيا تلقاه يزيد يدعي لربي اكثر. بصح اذا كان في ال milieu déjà خامج تاع سهرات وشراب ودعاوي الشر تلقاه يزيد يكولي لتحت. وراه دروك وراه؟ هو دوكا وخدام ما يجيش. عطيني هو درك. عطيني ال numéro تاعها نعيط له. ها قارعي باش نحكي لك. وهكا كي ولا لي الزوجه. واه. هيا شفته تسقم, حتى حسيتها بلي تسقم. واه. حسيتها بلي تسقم, وليت نشوف التليفون تاعه parce que pour voir, on a trois filles, باش يشوف بناته. نشوفه en ligne, la dernière en ligne à 9 تاع الصباح. هو soi-disant à 11 la veille كان يهضر معاهم يقول لهم à 11 je viens vous récupérer وجي نديكم نحوس بيكم نروحوا نفطروا مع بناتي ومنهم لهيك. وانا على بالي بلي ça y est, ايا نكذب عليهم. من بعد ولاو يفهموا وحدهم, يقولوا لي يا بابا تانيك باينة بلي سهر مع صحابو. هيا خليت حتى وليت نشوفه 9 تاع الصباح déjà يكون هنا, يعيط لي يقول لي je suis en bas وديهم لي. انا نخلع en forme. هو جبد روحه بوحده, خليت حتى toucha le fond تاعه. هذه فهمتها كي شغل هكا جاتني من عند ربي. قلت هذا انسان, قال لك كاين اللي يفهم بالغمزه وكاين اللي يفهم بالدبزه, هذا لازم بالدبزه. خليته ما نشوف في عيني مع عينه ما يتلاقاوش. والوانطاش كنتو توانطو ولا ما توانطوش؟ لا, هذيك كي كنا متفارقين 2 mois et demi, كي عاود ولا سبحان الله باب التسامح في قلبي كان كل يوم محلول, jamais ما بلعته. ما نكذبش عليك parce que انا مانيش انسانه من هادوك اللي تولي مع راجلها وهي شاده البغض عليه والحقد وتغنغين وكنت ودرت لي وعملت لي. هذه ماشي حياة. وتسامحي et tu fais كيما قال لك un trait sur le passé, تتكلي على ربي الغدوه. صح madame, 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 هيا ça y est. السؤال قاعدين تدوري لي غير في بلاد. واه هو السؤال تاعك شنو؟ شوفي التالية اللي دارها لي. شوفي ما نكذبش عليك قعدت نشك فيه, قلت impossible انا دوك les soirées تاوعه وكاع حتى الصباح وكاع فيها بيبيشه في الوسط هكا بعدا يعني يقعد غير يقصر مع صحابه. هيا كنت ندير هذيك اللي تسجل. شوفي شريته وعمري ما استعملته. استعملته خطره, ما عنديش, عندي 3 mois بلي استعملته ولا 2 mois et demi. J'allais faire les courses, اكتيفيته خليته يسجل ورحت درت mes courses وعاودت وليت. هو entre-temps لبس صح زعما soi-disant راح يخدم. انا درته نسمع كي شغل l'écho, كي شغل مع انسان اللي راه يهضر معاه. دوك انا ما عرفتش مع ما يهضر parce que ما دارش le haut-parleur, بصح سمعت حس تاع مرا قال لها واش نقول لك راني جيعان 8:30 وجدي روحك راني 8:30 نكون عندك parce que ما كليتش كاع النهار. يا انا تبرادي. سيدي عيط لها 8:30 ما بغاش يرفد لي. آه. وانت لا ما درتيش الحشا لراجلك؟ اه. وانت لا ما طيبتي لاش الحشا؟ هي عندها طبيعة ما ياكلش. جاي شوفي tellement حياته قريب كاع ياكل في les restaurants وياكل غير les restaurants غير لوكس غير les 5 étoiles. لازم يا تحطي له كيما 5 étoiles ولا ما ياكلكش ولازم عنده. ايوا هذه اللي راه عندها هي اللي راه دايرة لها 5 étoiles مصحته مصحته. لا لا زعما غادي عم يديها تزوج يتعشى يا سيدي. لا قالها راني جيعان وجدي روحك شا ما كليتش كاع وجدي النهار. روحك نجي نديك. قال لها كلام عيط لك حطي. انا je l'ai appelé à 20h30. واه. Je l'ai appelé بلا فيديو, جاتو bizarre. عيط له قلت له ça va, tu vas bien؟ قلت له وراك؟ بصح قلت له ما نعرفش انايا هاد ال quartier parce que شفت des bâtiments كي شغل تاع ال social هكا. بعد قال لي واش دخلك؟ قال لي دوكا وليتي تعسي فيا وراني كوبالي في وجهي ما بغاش يعاود يرفد لي. خليته كي دخل للدار 5 تاع الصباح غير دخل للدار قلت له جيب التليفون تاعك بغيت نشوف l'appel, لقيتو مفاسي كاع les appels. واه. كاع. قلت له علاش تفاسي؟ كذب comme quoi زعما انا راني نعس فيه وخايفني مع منني نهضر. هيا من تماك وجا وطلب مني, ماشي طلب مني السماح, il a pas avoué. قلت له شوف, قلت له تخرج ربي عريان يكسيك. واه. غير قول لي. قلت له انايا من هذوك ال côté تاع النساء صارحني ومن بعد انا ندبر راسني. قلت لها بصح باش تعاود تجوزها لي pendant toutes ces années وانت تفوت، ما كنتش تفوتها لي. قلت لها حنا النساء نشموا الريحه، حنا نبلعوا عينينا ونصبروا ونقولوا الله يهديه. هذا ما كان. ايا قال لي والله والو، قال لي قسما بالله، بدا يحلف هذاك المصحف وكاع. من هذاك النهار شوفي ما قدرتش وحده، هو راهو شامني. لا. C'est comme si دوكا بالك هو اللي فحتك مدام. انا je trouve هو اللي فحتك، مشيتي اللي فحتي. صح، شوفي مدام، عطيني النمرو. انا اللي فحتني والله. غير شوفي، غير كيما هضرت معاه gentiment، قلت له écoute-moi bien، قلت له كلشي يجي بالسيف، غير المحبة اللي ما تجيش بالسيف. toi et moi on s'est mariés mariage d'amour، ça ne veut pas dire que الانسان يتبدل، خطرات الطرقان يتختلفوا، c'est ça. انا je suis très ouverte d'esprit. قلت له اذا راهي عندك وحده غير صارحني، on trouvera un moyen d'entente انا وياك، وكي البارح كي اليوم. قلت له انا تعرفني بلي ماشي مكارت العشره، قلت له je ne vais pas te haïr ولا te détester، mais هذه هي الدنيا كيما ربي لاقانا انا وياك. خلاط هذا، خلاط خلاط. عند هادو مشاكل اغنياء مدام، مشاكل اغنياء هما يديروا هاد المشاكل. الغبره، الزطله، ماشي الزطله، الزطله تاع مقودين عليهم تاع صحاب ارياني، الغبره، السهرات. شوفي شوفي، بصح انا اللي حيرتني c'est que depuis qu'il était jeune، même انا ماشي ça veut dire انا توشيتها، mais mes amis وكامل كاع لاباس بيهم وكاع كنت نعرف انا mon meilleur ami ينوض بيها ويرقد بيها، mais jamais ما جاتني في البال اصلا نتوشيها ولا ندنا ليها، ما عندي صالحه. هو كيف كيف، يعني ماشي مخلوع بهاد الصوالح. قال لي اي بالك مدام اللي راه معاها علمتها لها، ما تحسيش. صح، شكي باغي هذا؟ صح، شكي باغي؟ صاي طولتي انا بزاف. قلت معايا لسليمه واه. elle me donne des conseils comment. انا conseil اللي نعطيه لك، عطيني النمرو تاعه. اللي راهي عندي. انا conseil اللي نقول عطيني النمرو تاعه. ها نعرفه، هو خاطي هاد صوالح. ايه، ماكش باغي تعطيني النمرو؟ والله والو، بالك على بالي بلي على بالك بالك. كيف conseil انت كي عايفاته؟ كيف نعطيك conseil انت كي عايفاته؟ ها فهمي روحك، انت كي هاربه منه ولا هو راه هارب منك؟ تاوعه. نعم. انت كي هاربه منه ولا هو راه هارب منك؟ انا. لا، يشطب كدابه، هو اللي راه هارب منك. والله عفاك. العظيم ما راني نكذب يا سيدي. انا نعرفها في عينيه هو، شوفي. اي شكي باغيه؟ شكي باغيه؟ هو déjà راه ماش في الدار. اليوم الخميس، يوم السبت، اليوم السبت ماش في الدار. لا، هو انا نقول لك restaurant، الماكلة ما عندهاش وقت. خفتي تعطيني ال numéro تاعه نديه لك، ايه قصدي نعيط له ونهضر فيك عنده. لا حالة سليمة. عاود، يا عاود. ودي لو كان جيتي غير انت ومعليش. واه. شوفي. انا وياك. الخير اللي راكي ديريه واه. que ce soit مع الناس en direct، زعما اللي راكي تعاوني فيهم. وانت عندك الدراهم، على عمرك ما عيطتي لي ودافعتي معايا باش نسلكوا المغبنه. ها انت عندك راجلك غبرة و restaurant ومشاكل اغنياء وتي riche وعندك l'argent، pourquoi toi appeler moi non؟ لا يا ربي، لا. انا شوفي، انا ما كي حكيت لك هاد الصوالح les détails زعما باش تفهمي قصدي، زعما c'était un mariage d'amour، زعما ماشي انا وياه زعما تزوجت غير باش نتزوج pour faire un livret. مدام، ça y est ça y est، غادي نجاوبوك على السؤال تاعك. مدام، روحي.